حكاية أرض. تشكلت الأرض منذ أكثر من 4 مليارات من السنين، ونحن بنو الإنسان لم يمض على وجودنا سوى 200,000 عام. إنها مدة قصيرة نسبة لعمر الأرض، لكنها كانت كافية لاختلال توازن أرضنا، حتى باتت حياتنا على كوكبنا الأزرق مهددة بالزوال. هذه هي حكاية أرضنا. كان معظم الأرض مصهورا، وبمرور الوقت بردت، وهذا ما تسبب في تشكل القشرة الصلبة وسمح للماء السائل بالبروز إلى السطح. هذه الحياة التي نعيشها اليوم هي حلقة من سلسلة لا تعد ولا تحصى من كائنات حية توارثت الأرض على مدى 4 مليارات عام. كانت الأرض تغلي بحممها، لكنها كانت على موعد بمستقبل أساسه الماء. تبعد الأرض عن الشمس مسافة تحفظ لها الحياة، فلا تبعد فتتجمد، ولا تدنو فتحترق. توازن مدهش حفظ لها ماءها سائلا يجري بداخلها مجرى الدم في شريان الإنسان. تبخر الماء وتكاثف في السماء فتكونت السحب، وتحولت أمطارا انهمرت فكونت الينابيع والأنهار، والتي شكلت معالم الأرض. شقت طرقها وحفرت الوديان، وتدفقت الأنهار بمياهها فتكونت المحيطات، وفي طريقها انتزعت المعادن من التربة، ومع الوقت أصبحت مياه المحيطات العذبة مشبعة بالملح. استمدت النباتات غذاءها من طاقة الشمس، والتي مكنتها من كسر جزيئات الماء لتحصل على الأكسجين. ملأ الأكسجين الهواء. وأما دورة الماء الطبيعية على أرضنا فهي دورة في تجدد مستمر. شلالات فبخار ماء، فسحب فأمطار، فينابيع وأنهار، فبحار ومحيطات وأنهار جليدية. حلقات في سلسلة محكمة. هكذا تحتفظ الأرض بمائها ولا ينقص منه شيء. فمن الماء ذاته شربت جميع الكائنات الحية التي تعاقبت على الأرض. الماء سر يحير العقل. الترابط أساس الحياة، فكل شيء مرتبط بشيء آخر. الماء والهواء لا يفترقان، متحدان في الحياة ومن أجل حياتنا على الأرض. تتكون الغيوم فوق المحيطات، فينهمر المطر ويسقي اليابسة التي تعيد أنهارها الماء إلى المحيطات. نلمح مساحات خضراء هي مصدر الأكسجين في الهواء. 70% من هذا الغاز الذي لا تعمل رئاتنا من دونه يأتينا من الطحالب التي تغطي أسطح المحيطات. توازن تعتمد عليه أرضنا، يلعب فيه كل كائن دوره. تناغم دقيق وهش في آن معا. ما أسهل أن تقوض أركانه. تعتبر الشجرة معجزة من معجزات الخلق، فهي منحوتة حية تتحدى الجاذبية الأرضية باعتبارها العنصر الطبيعي الوحيد الذي ينمو إلى أعلى في اتجاه الشمس لتغذي أوراقها بامتصاص طاقة الضوء، فهي تخزنها وتتغذى منها وتحولها إلى خشب وأوراق تتحلل فيما بعد إلى مزيج من الماء والمعادن والمواد الحية. وشيئا فشيئا تتشكل التربة التي لا غنى عنها للحياة. التربة هي مصنع التنوع الحيوي.
عالم يعج بنشاط دائم، ومنه تتغذى الكائنات المجهرية، وهي تصنع الطبقة الخصبة من التربة والتي ترتبط بها كل أشكال الحياة على الأرض. ماذا نعرف عن الأواصر التي تجمع بينها؟ الأرض معجزة، والحياة ما زالت سرا غامضا. تكونت عائلات من الحيوانات جمعتها عادات وطقوس ما زالت تتوارثها حتى اليوم. يتأقلم بعضها مع مرعاه، والمرعى يتكيف معه، وكلاهما رابح. الحيوانات تشبع من جوعها، والأشجار تستطيع أن تزهر من جديد. في مغامرة الحياة على الأرض، لكل نوع من أنواع الكائنات الحية دور يؤديه، مكان يشغله، فلا نوع منها عبثي. نشأت الأرض منذ 4 مليارات عام، وعمرنا على هذا الكوكب لم يتجاوز بعد 200,000 عام، ومع ذلك غيرنا نحن البشر وجه العالم. استحوذنا رغم ضعفنا على المواطن الطبيعية كلها، وأخضعنا رحابا واسعة كما لم يفعل أي كائن حي آخر. فبعد 18,000 عام من الترحال، وبفضل تحسن المناخ، استقر الإنسان، وما عاد يعتمد على صيد الحيوانات ليبقى على قيد الحياة. آثر العيش في بيئات غنية بالماء ثرية بالأسماك والحيوانات والنباتات البرية، فاجتمعت له نعمة اليابسة والحياة والماء. وحتى يومنا هذا ما زال أغلب الناس يقطنون الخطوط الساحلية للقارات، أو يستوطنون ضفاف الأنهار والبحيرات. قبل أقل من 6,000 عام ظهرت بوادر البلدات، كانت قفزة عملاقة في تاريخ البشر. أصبحوا كائنات اجتماعية، بيد أن الطاقة الوحيدة التي توفرت للبشر في ذلك الزمان كانت تلك المستمدة من الطبيعة ومن قوة أبدانهم. وعلى ذلك المنوال سارت حياة البشر وحتى يومنا هذا. لكننا لطالما أدركنا حدودنا، ومع ذلك فقد وجدنا ما ينقصنا من طاقة وقوة جسديتين في الحيوانات. قلب اكتشاف الزراعة مستقبل البشر رأسا على عقب، وحول مسار تاريخنا إلى الأبد. كانت الزراعة هي أولى الثورات العظيمة التي حققناها وطورناها قبل 8 أو 10,000 عام، ومعها تغيرت علاقتنا بالطبيعة. وفرت الزراعة مصدر طعام ثابت أنهى هواجس التضور جوعا بسبب قلة الصيد، وظهرت المدن وقامت الحضارات، واستطعنا أخيرا أن نحصد ثمار عملنا. تلاشت من أذهاننا ذكريات آلاف السنين من التخبط بحثا عن الطعام. عرفنا أنواع الحبوب ونوعية التربة التي تلائمها والمناخ، فتسنى لنا زيادة المحاصيل ومضاعفة أنواعها. إن الهم اليوم الذي يستحوذ علينا نحن البشر هو إطعام أنفسنا وعائلاتنا. شأننا في ذلك شأن الكائنات الحية الأخرى. وعندما لا تجود التربة بعطائها ويشح الماء، نبذل جهودا جبارة لتحويل مناطق قاحلة إلى رقع زراعية. بصبرنا شكلنا نحن البشر معالم اليابسة، وأصبحت الزراعة أشبه بشعائر أزلية نقوم بها مرة تلو الأخرى. نصف البشر يفلحون التربة، 75% من المزارعين يعملون بقوة سواعدهم، لكننا بعد الاعتماد على القوة الجسدية فترة طويلة من الزمان وجدنا طريقة نستخلص بها الطاقة من باطن الأرض، ونشأت المصانع، وكبر الاقتصاد العالمي، وباتت السلطة والقوة للأكثر مالا، ولم يعد التفكير في المحافظة على البيئة أمرا يعني أحدا. ازدادت الانبعاثات، وتعرفنا على أمر جديد لم نسمع عنه من قبل: الاحتباس الحراري. ولا حياة لمن تنادي. الأرض باتت تصرخ ألما بصمت سنسمع دويه قريبا إن لم نعقل ونتراجع. كل ما علينا فعله هو الكف عن تشويه الأرض والبدء بالتطلع نحو السماء.
كل ما علينا فعله هو تعلم الاستفادة من الشمس وتطويع طاقتها. كل التجارب التي سردناها وسمعتم أخبارها هي بمثابة العبر لمغامرة إنسانية عمادها الحكمة والاعتدال والتعاون. آن أوان الاتفاق والتلاقي لإنقاذ أرضنا من أجل مستقبل أولادنا، فما هو مهم ليس ما قد مضى بل ما هو آت. إن ما بقي من النعم يشحذ الهمم، ونصف غابات العالم ما زالت خضراء، وما زالت حولنا آلاف الأنهار والبحيرات والكائنات الحية، ونحن نعرف أن الحلول متوفرة أمامنا، ويجب علينا جميعا أن نتحلى بصدق النوايا. فماذا ننتظر؟ أعزائنا المتابعين، كنا سوية في رحاب حكاية ليست كحكايا ألف ليلة وليلة، إنما هي حكاية الأرض التي عمرناها منذ قديم الزمان، ونرجو أن لا يكون قد فات الأوان على الحفاظ عليها. إن أعجبكم المحتوى نرجو الاشتراك وتفعيل زر الجرس ودعم القناة. دمتم في أمان الله.